سلام حبابي حباباتي، j'espère que vous allez bien. هاكا باش نهضر في واحد الموضوع. Bon نبدا نهضر قبل ما تطلع. Salut ma chérie, salut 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 tout le monde. Bon كنت في اليوتيوب قاعدة نشوف في des vidéos comme ça des trucs. المهم ما علينا، لقيت واحد الكلبة، حاشا الكلاب bien sûr، parce que انا عندي كلبه تسمع مليح. قلت لك السيدي قاعدة تكلاشي فيا، غدا الحال على فاطمة السويد. شوفي مش منافقه كيما انت، انا قلت la vérité، قلت فاطمة السويد منافقه، ونزيد نعاودها نقول منافقه، واللي يقول راني مع فاطمة السويد يبعث لها mandat تاع دراهم، ما يحطش الاسم تاعها في اليوتيوب comme عندها les abonnés بزاف باش يطلع بالاسم تاعها. Et arrêtez me dire رانا مع فاطمة السويد parce que نحبوها. راك مع فاطمة السويد، حاشا اللي ما يستاهلش، راك مع فاطمة السويد parce que باغيين تديو les abonnés تاعها، شوية من les abonnés تاعها. Donc نتيا خامجه يجي تقولي تضعف في فاطمة السويد وما نعرفش هو، وانتي تتكيفي، وفاطمة السويد ما تتكيفش قدام الناس وما تشربش قدام الناس. انتي واش دخلك فيا من اساس؟ حابة نعطي الاسم تاعك باش تتشهري بالاسم، تطلعي بيا انا بالاسم تاعي؟ ما نمدش الاسم تاعك. Mais بغات توصلي un message، ال message تاعك وصلني. ها واش نقولك، شوفي ها نتكيف normal، انا نتكيف ونشرب temps en temps. كي قلتي لي نعري، انا هاد كي اللبسه تاعي، انا عندي 33 في فرنسا، عندي العقلية européenne، هاد كي العقلية تاعي ما نعرفش نكذب كيما نتيا، وجيت عليها في عمر بن الخطاب. قال عمر بن الخطاب واش قال؟ قال fermez، اقفلي فمك. عمر بن الخطاب قال لك و arrête de faire النميمة. وانتي هيا درك هاني جبت لك هيا المشاهدات، نتيا واش كاين في la chaîne تاعك؟ هاجا des meubles تاع الناس، حاطه des vidéos تاع الناس، c'est tout. و derrière la caméra قاعدة تهضري، جيب له جاه تاعك وهضري يا الخامجه. كي تهضري على ورده زعما، حاطه الفيديو تاع ورده وتضحكي عليها وقالت بردت لي قلبي وخاصني ايه، خاص لي مثل يخرجوا من الجامعة. الله الله يا جماعة، حنا عبنا واش كاين في الجامعة، حاشا اللي ما يستاهلوش. حنا عبنا واش كاين في الجامعة، داخلين خارجين يضربوا فيهم المؤخرة ومن القدام وشراء الطوموبيلات وهم خدامين كثر من تاع الكباري. درك واش هو تي جاتك غير الشابة ورده شارمالوتي c'est tout، ما جاتك الشابة دليله درك في الكباري، هاي toujours là في الكباري وقاعدة تغني، واجلها راجلها حاج الشيطانه. لا هذيك ما تهضريش عليها هذيك، parce que نتيا منافقه، نتيا تحبوا النفاق، ما عرفتش علاه تحبوا المنافقين. وكي تقولي لي تعريتي جبتي les abonnés تاعك بالعراء، لا انا مازالت ما تعريتش، هذا وين دخل الصيف، مازالت ما رحتش la piscine باش ندير ب deux pièces، مازالت ما درتش، ما رحتش la piscine باش نلبس بواحد une pièce string، يعني مازالت ما درت والو، مازالت ما تعريتش. هاد كي اللبسه تاعي ما تفهميش. كي تهضري ولادك تقولي ولادي انت واش بيك، انت عندك عقلية تاع عروبيه، وانا اللي نقول لك عندي 33 ans وانا كبرت لنا في فرنسا، ما تفهميش la différence اللي هو، يعني ما عنديش العقلية تاعك. انا نقدر نتكيف مع ولادي، نشرب مع ولادي، عندي انا بالنسبة ليا انا normal، بالنسبة ليك نتيا مش normal، او ما تفهميش، او ما عندناش العقلية مش كيف كيف. نتيا تروحي تمدي المؤخرة تاعك normal، بصح ما تنعتيش قدام الناس. انا كون مد المؤخرة تاعي نمدها قدام الناس، نقول لكم. عندي نقول لكم vraiment هاو عندي صحيبي وهاو يضرب لي في المؤخرة تاعي قدام ربي وعباده وما عباليش حتى بواحد. هاي la différence. Salut salut tout le monde. هاي la différence. انا ما نخبيش، مانيش منافقه، بصح لي كيما نتيا راك منافقه، راكم قاعدين تنافقوا وما نقولش الاسم تاعك. خلصيني خلصيني، انا نقول الاسم تاعك، اعطيني الدراهم دوك نقول الاسم تاعك، دوك نشيعك انا تانك. انا parce que انا خدمت في la chaîne تاعي حتى نعييت، حتى نخرج القلب تاعي، راني fatiguée، عندي قدام يوم انا fatiguée، عام كامل وانا خدامه في la chaîne هذيا. شوفي لا شوفي les vidéos كاملة في معريانه، انا les vidéos تاعي كي اللبسه تاعي، على les vidéos هادو ما درتش la comédie فيها، ما درت والو فيهم. وكي تقولي لي على ما تروحيش تقراي القران، وروحي اقرايه نتيا، علاه تحوسي عليا انا؟ تقولي لي ديري chaîne تاع قران، ديريها نتيا. علاه ندير les chaînes تاع هذا يكلاشي في هذا؟ انت حطيتها في la chaîne تاعك، انت واش قاعدة ديري وتدبري عليه على حوايج؟ يعني normalement انت اللي ديريهم، ماشي تدبري عليه انا وجيت تمسخري بيه انا. واحدة خامجه كيما انت يضربوا لك في المؤخرة تاعك ويضربوا لك فيه من اللورا ومن القدام، وجاية تهضري فيها انا. علاه ما ديريش هيك؟ علاه ما ديريش هيك؟ انا ندير واش نحب، OK، ندير واش نحب في حياتي، انا مش منافقه وندير قدام الناس، لا الناس كل قدام الناس ربي وعبادو. وفي خاطر الكيمياء اللوزي، وتحيا الكيمياء لوزي، ولي ما تكيفش كيمياء لوزي راه عمره خساره. او bientôt نشري السمانه جاية نشرب لكم واحد قرعه تاع فودكا ولا تاع ويسكي ونحطها ونشرب معاكم ونحط la musique والدنيا زاهيين. واش كاين؟ واش كاين؟ واش راح يصرى؟ انت كي جاية دوك هضرتي فيها كيما هاك، خربتي لي في المؤخرة تاعي، زعما والو ما قستينيش. انا حبيت juste نرجع عليك نقول لك ال message تاعك وصلني، وراكي ما قستيني في والو، وتهضري في باغولي هذيك روتانا، باغولي هذاك المخنث هذاك الكرفة هذاك تانك، على هذاك راجل تحسبي فيه وبرد لي قلبي في ورده وما نعرفش هو. علاه انت هذاك تحسبي فيه راجل؟ هذاك واش دار من اساسه في حياته؟ هذاك la page تاعو كاملة قاعد يهضر في النساء، يهضر في الوليات. يا حمار انا كما فهمتيش علاه كاش راجل عنده هيبة تاع الرجالة يهضر في النساء. انا مش حتى راجل، الرجالة نهضر على الرجالة ما نهضرش entre guillemets الذكر، كاين الراجل وكاين الذكر. ما شفتش انا راجل يخرج نهار كامل يكلاشي في النساء باش يدي les vues، باش يطلعوا لي les vues. ولا كنت تسمع فيا يا روتونا باغولي، دز معاه، فهمتي واش دز معاه وروح زيد كلاشيني. انا والله ما عبالي بيك انايا، وكمية لوزي من الفوق، وانا نجي نكلاشيك ونحط القرعة تاع ويسكي وانا عندي بابا وين توصل واش كاين تما؟ واش بيك ما تحرموا توفيوني انا؟ كنتوما متوفيين في البلاد، ما نهضرش عليكم كلها، حاشا اللي ما يستاهلوش. نتوما متوفيين في البلاد، راح تخرجوا الجن تحكي فيا انا. اقسم بالله انتيا وحده كيما انتيا كون جيتي هنا في فرنسا والله تتعري العرا اللي ما كانش. انني ما تعريتش، انني مازالت ما تعريتش، طحت في période تاع الشتاء وتاع الربيع وتاع الخريف، مازالت ما تعريتش. Si t'as pas compris، عمر بن الخطاب قال، عمر بن الخطاب قال على غير عليا انايا، c'est tout، ما قالش على هذيك اللي حكموهم المعلمات واش داروا لهم، اللي ضربوا لهم المؤخرات تاعهم، دخلوا عليهم الحيوانات اللي قاعدين يديروا فيهم، السحورات اللي قاعدين تحطوا فيهم في les cimetières هذوك الكل. عمر بن الخطاب ما هضرش على هادشي هذا، جاي يهضر غير عليا انا، يهضر على مكة، c'est tout. واش قاعدة دير؟ تهضر على ولادي، ولادي كون يحكموك ولادي يحطوه لك في فمك. ولادي لك ما عبلكش تهضري على امهم، اقسم بالله يحطوا لك فمهم في فمك يا كلبه. والله كنت جيت نعرفك، اقسم بالله كنت جيت نعرفك. Dommage، منافقه، وجهك ما تنعتيش، نعتيه في اليوتيوب، خرجي وجهك، خرجي وجهك. Incroyable. روتانا باغولي شرجل، ترجل شوية ودير quelque chose اللي توقف عليها، دير des vidéos تاعك. خطيك من ال clash تاع وليات، اخطيك دير حاجه، parce que واش نتايا دركا واش ربحتي في les vidéos les clashs هذوم كل اللي دير فيهم؟ واش ربحتي نتايا؟ والو، ما عندك حتى انجازات. دخلت في la page تاعك نلقى غير روتانا clashé هادي و clashé هادي و clashé هادي و clashé هادي، c'est tout، هذا ما كاين. انا بالكش عندي ربع clash ولا خمس clash، يعني الناس اللي حوسوا عليا c'est tout، sinon ما نكلاشيش الناس انايا. قلت ما نتكيفش parce que العزوز حلت فيسبوك، العزوز عم بالها تكيف. هاي خلي تفرجوك يا عزوز، هاي واش كاين، واش راح يصرى خلا، واش كاين، واش راح يصرى. عجبوش الحال يخبط راسو في الحيط، حشي ولاد الفاميله وبنات الفاميله، حشي les fans تاعي. اي مش وحده من les fans تاعي اللي قالت الشي هذايا، اي واحدة اخرى ما تعرفوهاش. وما والله ما نقول الاسم تاعك. ها عرفتوا شي ما نقولش الاسم تاعك؟ انا بالي على ما نقولش الاسم تاعك، خلصيني نقول الاسم تاعك المرة الجاية. بعتي لي شيك وانا نقول الاسم تاعك، ما كان حتى مشكل. يا عند الرخيصة، يا الغياره مني مفدوده، ها بعرانك خرج مني. المرة الجاية ندير لكم فيديو في la piscine، وكي نروح البحر نجيب لكم في البحر ب deux pièces. Ben oui normal، كي نروح vacances خاصني ندير لكم des vidéos تاع les vacances et tout. voilà مرحبا، سلام حبيبه، ça va؟ سلام tout le monde. Bon واش راح نقول لك، انتيا انسانه متخلفة، ما عندي واش نقول لك. انا je suis comme ça، انا بنت فرنسا كبرت لهنا والله غالب c'est comme ça. انا ما نقدر نقول لك صحي سلام، ما نقدر نقول لك والو، je suis comme ça et je reste comme ça. وواحد فيكم ما يقدر ينحيلي الكاميرا لوزي ولا القرعة اللي نشربها كي نحب نشرب، والله ندير اي حاجة في حياتي، نلبس كيما نحب normal normal. انا تعديت العالم كامل وقلت له الدنيا هذه كاملة، قلت للدنيا، قلت لها je vous emmerde، je vous emmerde يا الدنيا، ونعيش حياتي كيما حبيت طول وعرض. واللي ما عجبوش الحال كاين 5 حيوط، 4 sur les côtés، والسقف تاع السقف voilà ارتخو فيه. انا مش قادرة حتى انا tellement مريضه، je suis fatiguée encore. السقف اللي ما عجبوش الحال يزيد يرتخاصو في السقف من الفوق. اما انا je fais ce que je veux dans ma vie، واحد ما يسالني. تبقاو تهضروا jusqu'à 10 سنين، 10 سنين من هيك c'est pas fini، je m'en fous في خدا je sais pas ce qu'il a، ساعة يجي ساعة يروح. Bon ما علينا، انتي احسن وحده من الاخر. Merci beaucoup ma chérie، merci merci ناس باري. الفيلتر راح. راني غدوه ندير les cils، ندير les faux ongles tout ça، ما بقيتش ندير بال filtre. Bon حبابي حباباتي، نموت عليكم. Ce soir ان شاء الله ندير live. هاي bisous.